تمغربيت الحقيقية ماشي تمغربيت ديال تازا قبل غزة، لا، تازا مهمة وغزة مهمة، ولكن دابا جاب تازا لغزة. المرقوعين، واش ما عندكم عينين، ما كتسمعوا والو، ما فاهمين والو، ضختيو لهاد الدرجة؟ المغرب كان فيه إجماع الإخوان على القضية الفلسطينية، ما كانش شي واحد كيتجرأ يقول شي كلمة ضد القضية الفلسطينية. دابا عندنا شي، اش غنسميهم، شي ميكروبات لقيت لهم السمية، ميكروبات في السياسة، ميكروبات في الإعلام، ميكروبات في بعض الهيئات الرسمية أو شبه الرسمية، ميكروبات خارجين تيقول لك لا حنا سيدي مغاربة ماشي شغلنا في فلسطين. الحمار، الحمار، الحمار ديال آخر الزمان.